مرحبا بكم في قناة نادي موضة. كنشكركم على التواصل ديالكم والدعم ديالكم. حنا ديما مواصلين مع لافيست طية، واليوم غادي نشوفوا الكول. قبل ما نبدا الكول بغيت نجاوب بعض الاخوات اللي تواصلوا معايا وسولوني واش هذا الدومين هكا صعيب، واش هاد التفاصيل والدقه كلها كاينه في التفاصيل. بغيت نقول لكم طمئنوا، هذا راه درس كيجي في اخر سنتين ديال الدراسه، من بعد ستاج ديال فان فورماسيون، من بعد بروجي، ومن بعد يعني هو اون سانتيز ديال الدروس اللي كتشافت تقريبا في سنتين ديال الدراسه. فعلى داكشي فيه هاد التفاصيل كلها. ونبغي نذكر بان هاد الدرس في بارتي دو بروغرام دو تكنيسيان ودي ليست اندستريال، وفي الاندستري اون با دروا ليغور، يعني الدقه خاصها تكون ضروريه في التخصص ديالنا. ان شاء الله انتظروني، غنبداو قريبا الدروس ازيرو بالنسبه للنيفو ديبيوتون والمبتدئين. على باش نرجعوا للكول، الكول هو متكون من ان ريفير اي ان كول. لو ريفير سي كونتينيتي ديال الدوفون، هو اللي كيتقلب على الدوفون، ولكن لا بارتي اللي كنشوفوا حنا فهي لا بارمونتور، كتوصل حتى ليبول وكتنزل هنا حتى للبا باش كدير لا فينيسيون ديال لاروندي لو بور ديال لا فيست. كذلك مكون من ان دوسو اي ان دوسو، دونك دو زيليمون هنايا اسامبلي اي تيرموكولي. لاسامبلاج مع لو ريفير كيكون ا سو نيفو ديال لونجليز، وهنا كيتكون لنا تيب دو كرون اللي بغينا نديرو، وهذا سي ان كرون اوفير. كنا قلنا في ليلارجيسمون باننا اون بلاص لو بوطون وكنطلعوا على لو بوطون اون فالور دو 1 à 1,5 على حساب لو ديامتر دو بوطون. يعني كل ما كان الا كان ان بوطون دو 2 سنتيمتر نطلعوا بلا مواتي ديالو 1، الا كان ان بوطون دو 3 سنتيمتر نطلعوا ب 1,5 لا مواتي ديالو. هادشي دون لو بوت باش هاد لا كاسور او لو ريفير منين يتطوى ما يغطيش لينا لو بوطون. هذا هو الهدف. اذا يلا معايا نشوفوا لي ديتاي دو تراسي دو سو كول. هاد الكول طايور اللي قدامنا شكل من الاشكال العديده اللي كاينه في ليكول، غادي نتراسيوه على هاد الدوفون هذا الارجي اللي خديناه من البلان دو طرافاي من بعد ما غولوبينا منه البتي كوتي. دونك اول ما غادي نزيد غنفكر نزيد لا فالور دو كروازور، سي ان فيتمون كروازي اي ان بوطون، دونك لا فالور غادي نزيدها en parallèle au devant. Ici, c'est une veste, on va ajouter 2,5 cm. قبل ما نتراسي لا لين دو كاسور د الكول، واجب عليا نحدد لومبلاسمون دو بروميير بوطون. هنا على حساب الموديل طلعت ب 3 سنتيم من لا لين دو تاي، ودرت لو نيفو دو بروميير بوطون ورسمت لا بوطونيير. في النيفو د البوطونيير عند لا لين ديال لا كروازور جي بلاسي لو بوين A. نطلع من البوين A pour trouver le point B de 1 à 1,5 على حساب le diamètre du bouton. إلا كان un bouton de 2 cm نطلع ب 1، إلا كان un bouton ديال 3 cm نطلع بلا موitié 1,5. هنا في هذا لو كا طلعت ب 1,5 et j'ai situé le point B. الهدف انني نطلع من لو بروميير بوطون باش منين تطوى الغوفير ما يغطيش لينا لو بوطون. هذا هو لوبجيكتيف. لا لين دو كاسور في الموديل ديالنا اي دروات، كتبدا من لو بوين بي وكتوصل حتى للفوق، ماشي جهه لونكولور ولكن فوق لونكولور جهه لو بيي دو كول. هنا عندنا لو بيي دو كول 3 سنتيمتر، دونك كيفاش غادي نتراسيه؟ غادي نبرولونجي لا لين ديبول فيغ لو كو دو 3 سنتيمتر اللي هي لا فالور دو بيي دو كول. لو بوين اللي حصلت عليه va être nommé le point D. منو غادي نتراسي اون لين دروات حتى لو بوين بي. ابري غادي نتراسي لا فورم ديال الغوفير والكول كيف ما كنشوفها في الموديل، غادي نغوبورتيها سور لو بابي. لانكلينيزون ديال الغوفير غادي نتراسيها بلا ريغل وغنحترم الزاويه اللي كاينه مع الكاسور. ثم غادي نكمل بالبيروكي اون ليجير كورب jusqu'au point B. ثم tracer l'anglaise. On a reporté les mêmes valeurs اللي كاينين في l'échantillon. ونحترم الزاوية اللي كاينة ما بين الكول وما بين الغوفير. ثم نكمل tracer الكول حتى ليبول، نعبر
3 سنتيم لونكولور اللي كتطلع مع لو كو ولا فالور اللي كترجع هي لو طومبون. دونك هذيك لا فالور دو طومبون ستفوت لا فالور دو بيي دو كول ب 1 سنتيمتر. دونك طلعنا ب 3 سنتيم ورجعنا ب 4 سنتيم باش عطاتنا لا فالور دو طومبون. ومن تما avec une légère courbe غادي نكملها بالبيروكي حتى لو بوين à l'épaule. لاحظوا لا فورم ديال devant ملي كنحل على الثنيه ديال لا ليني دو كاسور. الغوفير جاي من لوتر كوتي ماشي كيف ما رسمناه، داكشي علاش كيتوجب علينا نطويو على لا لين دو كاسور ندوزو لا غولات على الغوفير والكول اللي تراسينا باش تخرج لنا لا سيميتري ديالو من الجهه الاخرى. فوالا دونك من بعد ما تراسينا الغوفير غندوزو دابا للتراسي ديال الكول. الوغ الا شفنا الكول شفنا ان دومي دوفون الكول ديالو كيفاش لا فورم ديالو كيفاش دايره، سي ان برولونجمون ديال لا ليني دو كاسور. دونك كيبان لكم الغوفير لونغليز و لو ريست ديال لا بارتي دو كول كون فا تراسي. لاحظوا la ligne de cassure, elle doit être prolongée à partir du point D pour trouver le point E. Donc ما بين D و E غادي نحسبوا المسافة بالضبط اللي عندنا في l'encolure d'eau. Donc c'est demi encolure d'eau. هنا بالضبط عندي 8,5. Donc غادي نحسب ما بين D حتى ل E 8,5 cm et je place le point. Donc à partir de E غادي نجيب une perpendiculaire de 2 cm اللي هي la valeur de pivot. Pour un col classique, le pivot est de 2 cm. فضل هاد la valeur de pivot, la ligne de cassure غادي تولي courbée جهة le dos. وهاد الشيء غادي يمكننا باش le col ait épousé facilement la forme courbée du dos. Au perroquet غادي نجيب une ligne tangente مع la ligne de cassure en D. ثم غنجيب une ligne متوازية مع la ligne de cassure اللي ولات دابا inclinée à 3 cm هي la ligne C'. Les 3 cm هما la valeur ديال البيي دو كول. فكنرجع directement le point C اللي هو le point d'encolure ديال devant. La mesure ما بين C و C' خصها تكون identique la demi-encolure d'eau اللي هي 8,5 cm. دونك كنحدد لو بوين C' اللي منو غادي نجيب اون بيربونديكولير. مي هاد لا بيربونديكولير اللي كنتراسي ا بارتير دو C' خصها دوز بلو بوين C ديال لونكولور وفيها غادي نحدد لا لارجور ديال البيي دو كول 3 سم ونزيد عليها لا فالور ديال لو طومبون دو كول اللي هي 4 سم. قلنا فايته لو بيي دو كول ب 1 سم باش تغطي لينا لا كوتور دونكولور ديال لو دو. كوم سا ملي تقلب على لو طومبون يتقلب على البيي دو كول غادي يغطي لينا لا كوتور دونكولور. الوغ من هاد لو بوين او غادي نجيب اون امورس اللي من بعد غادي يكفي بانني نجمعها مع لا سويت دو تراسي دو كول او بيروكي باش يكمل عندي لو تراسي دو كول. إذن باش نتراسي لا كوتور دونكولور اللي غادي تفصل ما بين الكول وما بين الدوفون غادي نبرولونجي لو روفير à 3 cm de la ligne de cassure باش تبقى لي لا لين باراليل مع لا كاسور ثم نجيبها ديريكتومون لو بوين سي بحيث تكون لي هاد الزاويه اللي يمكن لها تكون في هذا الموديل زاويه او يمكن لها تكون كوربي او بيروكي في موديل اخر نقدروا نشوفوها.
Donc finalement, كنحصلوا على le contour ديال الكول qu'on va relever deux fois, une fois باش يدير لنا le dessus, une fois باش يدير لنا le dessous. غتبقى لنا آخر بيس اللي هي la parmenture. Alors la parmenture هذه كيف ما في الموديل واصله حتى ليبول ونازله حتى لو با جايت لاروندي. Alors في l'épaule هنا في هذا الموديل 4 cm ou في le bas 9 cm. Donc on va reporter les mêmes valeurs sur le plan de travail. Le bas غادي نتراسيه à la règle وغيكون متوازي مع la ligne du milieu. ثم غادي نكمل en légère courbe حتى l'épaule. ربعة لي زيليمون اللي حصلنا عليهم هما le devant هذا الكونتور ديالو et que je dois relever. الكول اللي غادي نرولوفيه deux fois, une fois pour le dessus, une fois pour le dessous. Et enfin la parmenture اللي غادي لنا la finition ديال الرevers ديال l'arrondi du bas. Le relevé de l'école درناه deux fois باش نحصلوا على au même temps un dessus de colle الفوق et un dessous de colle لتحت. alors جوج لي زيليمون هما هادو دابا بحال بحال لكن غادي ناخذوا لا بارتي دو dessus de colle وغادي نديروا لها بعض التحسينات بحيث لا كوتور داسامبلاج اللي كاينه ما بيناتهم ما خصناش نخليوها باينه. on va la glisser vers le dessous. alors هذيك لا فالور باش غنغليسي خاصني نزيدها في الباتروناج. alors pourquoi je glisse باش لا couture d'assemblage ما تكونش visible au porté. la valeur de roulé اللي غادي نزيد pour le dessus de colle غادي تزاد en parallèle يعني متوازيه مع لي لين ولا فالور ديالها كتكون ما بين 2 حتى 6 ملم. في هذه الحاله جو كوب اون غاباردين خديت 3 ملم اللي زدتها اون باراليل بور لو دوسو دو كول سولمون. لو دوسو ما غنزيدش فيه. لو دوسو par contre il sera coupé en plein biais. les deux éléments dessus et dessous doivent contenir هذاك le cran ديال l'épaule. pour les mêmes raisons
ديال la valeur de rouler le dessus de colle غادي نزيدها حتى في البارمونتور vu que la parmenture هي اللي كتكون باينه au porté. donc غادي نزيد les 3 mm que j'ai ajouté هنايا à 0 vers le cran فوق جهه الكول و les 3 mm غاديين parallèle à 0 جهه le point B au niveau ديال démarrage de la cassure. Donc, le dessus de colle ou la parmenture, زدناهم la valeur de rouler pour cacher la couture d'assemblage. نفس الشيء غادي نديروه ولكن هاد المرة للدevant. Au niveau ديالاش au niveau ديال milieu devant, au niveau ديال le bord du devant, ماشي le milieu au niveau de la croisure, et au niveau ديال la courbe de bas de veste. Donc هاد المرة غنزيدها في الدevant ماشي في البارمونتور بنفس الأسباب باش la couture d'assemblage تجي كاشي وما تجيش باينه او بورتي. فوالا هكا كنحصلوا على لي زيليمون كاملين ديال الكول لو دوفون بالكرون ديالو دو كول لا بارمونتور بلو ميم كرون et les deux éléments dessus et dessous de colle.